قررت اني اعيش يوم كامل مثل اغنى رجل بالعالم. يلا معي. اول شي بفيق على الساعة 6 الصبح وبتكون الدنيا كتير بكير، بغسل وبعدين بياخد دوش على السريع، وبعدين احيانا بدل ما يفطر بيشرب قهوة على الصبح. طلعت اشربها برا لاتهنى فيها بس صراحة ما كانت طيبة. وبعدين دغري ببلش شغله على مشروع. صراحة انا قعدت اشتغل على السوشيال ميديا واني اكتب فكرة. وهو بحب يتعلم شغلات جديدة، وبما انه ايلون ماسك بحب يتعلم شغلات جديدة قررت اني اتعلم سواقة. بسم الله خلينا نبلش، وطبعا لازم يكون اخي قدامي مشان يعلمني. طبعا انا عندي فكرة بسيطة عن الموضوع وبعرف سوق شوي. وهي عبد الرحمن حب يسلم عليكم، والصراحة صار مشاكل شوي بالسواقة. خليني اسمعكم. انت اللي عم تصور طوالي وين رايح؟ بدي افوت من هون هيك. ليش؟ شو وين حرف الميم؟ وين حرف الميم؟ حبيت لكم انه لازم توقفوا على الستوب ساين والا بتتخلوا. الحمد لله رجعنا سالمين غانمين. وبعدين ايلون ماسك بيقسم يومه لمهام لازم يعملهم، واحيانا بيعمل شويه رياضه مشان يصحصح مو اكثر. ودائما هو بيحب لما يشتغل انه ما يتشتت باي شيء قدامه، مثل الموبايل مثلا دائما بخليه صامت. هو بيكون عنده اجتماعات بشركته بس انا قعدت رد على مسجات، كمان قعدت منتج الفيديو اللي انتم حاليا عم تشوفوه. وبعدين بيتغدى. طيب هلا الدنيا حتصير ليل، رحت لصلي العشاء فحبيت ورجيكم الجامع الوحيد اللي عنا. طيب هلا خلينا نكمل. هو بيقرا بالليل شغلات عن الذكاء الاصطناعي وهيك شيء، الصراحه ما كنت فهمان شيء بس يلا. وبعدين بيتعشى سوشي او اكل فرنسي، ما عندي هالشيء فخلينا ناكل فواكه. وبعدين بيجهز حاله للنوم وبينام. بحب لكم بالنهايه اني انا اكيد ما عشت مثله بالضبط، الزلمه عنده ميتينجز بالشركات وشغلات بس حاولت. يلا سلام.